في 13 مارس 1964 الساعة 3 الصبح، كيتي جينوفيز، مش عارف بقول الاسم صح ولا غلط، كانت راجعة من الشغل. هجم عليها واحد بغرض انه يسرقها ويقتلها، وفعلا طعنها كذا مرة، طعنها تقريبا اكتر من 12 مرة، والموضوع ده استمر لحوالي نص ساعة، وكان واقف شايف الحادثة دي وهي بتحصل 37 شخص. طب ايه اللي خلى الحادثة دي من الحوادث المشهورة في امريكا لغاية دلوقتي؟ بعد الحادثة باسبوعين نيويورك تايمز نشرت مقال بعنوان 37 who saw murder didn't call the police. يعني 37 واحد من اللي شافوا الحادثة ما حدش فكر يرفع شماعة حتى على كتفه. علماء الاجتماع فسروا الموضوع ده تحت اسم نظرية اسمها bystander effect أو نظرية المتفرج، وقالوا إنك لما تبقى وسط مجموعة كبيرة من الناس بيحصل حاجة اسمها distribution of responsibility أو توزيع المسؤوليات. كل ما كان عدد الناس أو مجموعة الناس اللي واقفة حوالين الحدث أكبر، كل ما المسؤولية اتوزعت عليهم، وبالتالي مسؤولية الفرد الواحد هتقل، وبالتالي الدافع بتاعه إن هو يتدخل هيقل. ما كل اللي واقفين دول مسؤولين برضو زيي. يعني مثلا أنت لو شفت عملية سرقة وانت ماشي في الشارع لوحدك بطولك كده، فانك تتدخل وتمنع السرقه دي مسؤوليتك انت لوحدك في الوقت ده. او بلاش تتدخل يا سيدي، كلم البوليس، برضه هي ستيل مسؤوليتك لوحدك. لكن لو في شارع زحمه وحصلت نفس عمليه السرقه وناس كتيره قوي واقفه شايفه المنظر معاك، فانت واحد من كتير ممكن يتدخلوا، او واحد من كتير ممكن يكلموا البوليس، وتبتدوا بقى تبصوا لبعض مين هيكلم البوليس مين هيدخل، وكل واحد مستني اللي واقف جنبه ياخد رد فعل او على الاقل يبتدي عشان يدخل وراه. الموضوع كمان اتضح ان الناس ممكن ما تاخدش رد فعل في سلامتهم الشخصيه هم نفسهم. يعني بعد 4 سنين من الحادثه بتاعت كيتي، الموضوع ده كان محط اهتمام من 2 من العلماء، وهم بيب لاتاني وجون ام دارلي. ابتدوا يعملوا تجارب خاصة بمجموعة من الناس، وبيحطوهم تحت تأثير مواقف معينة عشان يشوفوا ردود أفعالهم، زي برنامج الصدمة كده. جابوا في الأول مجموعة من الناس وحطوهم في أوضة بحجة إن هما بيعملوا سيرفي أو بيملوا بيانات، وسابوهم بعدها وخرجوا. وبعدها بشوية ابتدوا يملوا الأوضة دي بالدخان، وكانوا مقسمينهم على 3 أوض. أول أوضة فيها الشخص اللي بيتجرب عليه التجربة بطوله لوحده، وأوضة فيها 3 أشخاص مع الشخص اللي بيتجرب عليه، بس متفقين مع ال3 أشخاص دول إن هم يعملوا عبط كأنهم ما شافوش دخان. والأوضة التالتة فيها برضو 3 أشخاص، بس قايلين ل2 منهم أول ما تشوفوا دخان قولوا إن أنتم ملاحظين إن في دخان، يعني ارموا الملحوظة وما تاخدوش أي رد فعل، قولوا بس. ومن هنا كانت النتيجة 75% من الناس اللي كانوا قاعدين لوحدهم قاموا وبلغوا إن في دخان، و38% بس في الأوضة التانية هم اللي قاموا وبلغوا، و10% بس اللي في الأوضة التالتة قاموا بلغوا. في الآخر في عوامل كتيرة بتلعب في برمجة دماغك حوالين إنك تتصرف في موقف طارئ أو في مصيبة بتحصل، زي المجتمع اللي أنت عايش فيه أو الأحداث اليومية اللي أنت متعود تشوفها. وللأسف إن ده لما بيبقى الاتجاه السائد بين الناس، ده بيرسم صورة سيئة للعالم اللي احنا عايشين فيه، وبيبرمج الناس أكتر إن هم يبقوا باي ستاندر أو متفرجين. طب تعمل إيه عشان ما تبقاش متفرج؟ فهمك لنظرية الباي ستاندر إفكت بيخليك واعي إن كل الناس اللي حواليك دول واقفين مستنيين زيك بالظبط، مستنيين واحد بس منهم هو اللي يتحرك عشان يبتدوا ياخدوا الخطوة بعده، واللي في الغالب الأمر بينتهي إن محدش أصلا بيتحرك. ولما تفهم ده هيساعدك إنك تاخد قرارات أفضل وأسرع، سواء في مساعدة حد محتاج، أو إنك تتصرف في موقف طارئ تصرف سليم، أو حتى من غير مشاكل، حتى لو أنت قاعد في قعدة شغل أو في بروجكت مطلوب من مجموعة. ده هيخليك أنت اللي تبتدي تقوم وتعرض وتتناقش وتطرح أفكار. فمن الآخر ما تبقاش متفرج، أنت تقدر تغير الظروف اللي بتحصل دلوقتي، تقدر أنت تكون أول واحد بيبتدي الفعل اللي الناس مستنيينه. ما تبقاش متفرج، لأنك تقدر تعمل لايك وشير للفيديو، سبسكرايب للشانل عشان تشوف كل الفيديوز الجاية.